قال الشيخ الأكبر: وبه أي بالإنسان الكامل قامت الحجة لله تعالى على الملائكة، فتحفظ فقد وعظك الله بغيرك. في المثل يقولوا إيه؟ الجاهل من وعظ بنفسه. فمن نعم ربنا إنه يعظ الإنسان بغيره. وانظر من أين أتى على من أتي عليه، فإن الملائكة لم تقف مع ما تعطيه نشأة هذا الخليفة، ولا وقفت مع ما تقتضيه حضرة الحق من العبادة الذاتية، فإنه ما يعرف أحد من الحق إلا ما تعطيه ذاته. في الحكاية بتاعت أمر الله للملائكة أن يسجدوا، سجدوا طاعة، إلا إبليس والعياذ بالله أبى واستكبر. ولكن في حكاية إخبارهم بخلافته استفسروا. ليه؟ لأن هم ما كانوش يعلموا حقيقة النشأة الإنسانية، وعلموا حقيقة الصورة، إني جعلهم في الأرض خليفة، فليصلح للأرض، يكون من الأرض. فبالعلم اللي عندهم هو مخلوق من أضداد يفني بعضها بعض، يفسد بعضها بعض. ولكن حقيقة النشأة اللي كمالها في النفخة كانوا لا يعلموا عنها شيء. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. لا، هم مش مدركين ايه النفخ ده، مش مدركين ما تقتضيه الخلافة. ما تقتضيه الخلافة لا يملكه آدم، بل يعطاه. إني جاعل في الأرض خليفة، فالخلافة بالجعل. لذلك قال سيدي محي الدين إن بعض الأقطاب سأل الله أن يرث ابن قطبانيته، فقال له الخلافة ليست بالميراث، لأن الخلافة بالجعل. فإنه ما يعرف أحد من الحق إلا ما تعطيه ذاته. كل واحد، كل مخلوق في العالم فوق وتحته، حتى الملائكة، مفيش شخص فيهم يعرف الله إلا على قدر ذاته هو. وليس للملائكة جمعية آدم. آدم عنده جمعية غير الملائكة؟ نعم. ولا وقفت مع الأسماء الإلهية التي تخصه، وسبحت الحق بها وقدسته. طبعا في نسخة ولا وقفت إلا مع الأسماء الإلهية التي تخصها، وسبحت الحق بها وقدسته. يعني هي إيه؟ ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. الملائكة يا جماعة مخلوقات من النور، مفهومش من الجسمانية المادية شيء، فهم عقول محضة، وللعقل التنزيه، فيعرفوا ربنا بطريق التنزيه اللي هو التسبيح والتقديس فقط لا غير. لذلك في أسماء من أسماء الحق لم يعلموها إلا لما علمهم آدم هذه الأسماء التي علمها الله له. يعني ما عرفهاش من نفسه، ده ربنا وعلم آدم الأسماء كلها. إذن هم كان عندهم النصف،
من الأسماء اللي عند آدم. فعشان كده بيقول إيه؟ وليس للملائكة جمعية آدم. ولا وقفت مع الأسماء الإلهية إلا مع الأسماء، ولا وقفت إلا مع الأسماء الإلهية التي تخصها وسبحت الحق بها وقدسته، وما علمت أن لله أسماء ما وصل علمها إليها، فما سبحته بها ولا قدسته، فغلب عليها ما ذكرناه على الملائكة يعني، وحكم عليها هذا الحال فقالت من حيث النشأة، يعني النشأة الطينية، أتجعل فيها من يفسد فيها؟ وليس إلا النزاع اللي بين الأضداد دي، وهو عين ما وقع منهم. هم في الموقف ده موقف النزاع، لكن لا يشعرون إن سؤالهم هو حقيقة هي فيهم، رغم إن هم مش من الطين اللي فيه أضداد. شوف العظة. فما قالوا في حق آدم هو عين ما هم فيه مع الحق، فلولا أن نشأتهم تعطي ذلك ما قالوا في حق آدم هو عين ما قالوا في حق آدم هو عين ما هم فيه مع الحق، فلولا أن نشأتهم تعطي ذلك ما قالوا في حق آدم ما قالوه وهم لا يشعرون. فلو عرفوا نفوسهم لعلموا، ولو علموا لعصموا، ثم لم يقفوا مع التجريح حتى زادوا في الدعوة بما هم عليه من التقديس والتسبيح، وعند آدم من الأسماء ما لم تكن الملائكة عليها، فما سبحت ربها بها ولا قدسته عنها تقديس آدم وتسبيحه. يعني هم برضو محجوبين عن حقيقة عطاء ربنا سبحانه وتعالى لآدم، بل ربما حجبوا عن ان في انوارهم تضاد يعطي النزاع، ان التجانس الكامل مش في مخلوق. فوصف الحق لنا ما جرى لنقف عنده ونتعلم الأدب مع الله تعالى، فلا ندعي ما أنا محقق به وحاو عليه بالتقييد، أو لنا ندعي ما نحن يعني شيء أنت عارف أنه فيك، لا تدعيه لنفسك. ليه؟ لأنه هو فيك مقيد. يعني مهما كان عندك من الرحمة ما تقولش أنا رحمن رحيم، لأنها مقيدة بأشياء بعينها. مهما يكون عندك من الغنى ما تقولش أنا الغني، لأنها مقيدة. فلا تدعي ما فيك، كله معار. فكيف أن نطلق في الدعوة فنعم بها ما ليس لنا بحال، أو هو ما ليس لي، ما ليس لنا بحال، ولا نحن منه على علم فنفتضح. فهذا التعريف الإلهي مما أدب الحق به عباده الأدباء الأمناء الخلفاء. ثم نرجع إلى الحكمة فنقول: اعلم أن الأمور الكلية وإن لم يكن لها وجود في عينها فهي معقولة معلومة بلا شك في الذهن، فهي باطنة لا تزال عن الوجود العيني، ولها الحكم والأثر في كل ما له وجود عيني، بل هو عينها لا غيرها. أعني أعيان الموجودات العينية. يعني كل شخص متعين له حقيقة هي عينه. صحيح هي حقيقة كلية غير متصورة في الواقع، ولكنها تتصور في الذهن ولها أثر
فيك. يعني انت تتصور ان لك حقيقة عند الله وهي امر كلي، مش ما تعرفش تمسكها، ما تعرفش تلمسها، ولكن تقدر تدركها بعقلك وتعرف ان ليها الاثر فيك. ولم تزل عن كونها معقولة في نفسها، فهي الظاهرة من حيث أعيان الموجودات، يعني ليها ظهور فيك، كما هي الباطنة من حيث معقوليتها. فاستناد كل موجود عيني لهذه الأمور الكلية التي لا يمكن رفعها عن العقل ولا يمكن وجودها في العين وجودا تزول به عن أن تكون معقولة، وسواء كان ذلك الموجود العيني مؤقتا أو غير مؤقت، نسبة المؤقت وغير المؤقت إلى هذا الأمر الكلي المعقول نسبة واحدة. يعني عينك المتعينة في الدنيا دي لها حقيقة. الحقيقة دهيت لا تغادر معقوليتها. مش معنى ان انت موجود فاتلغت هي، ولو وجدت في زمان آخر بهيئة أخرى فنسبتك إلى هذه الحقيقة هي نفس النسبة. يعني نسبتك إلى حقيقتك عند الله وانت طفل هي عين نسبتك إلى حقيقتك الله وانت شيخ، هي عين نسبتك إلى الله وحقيقتك وانت في القبر، هي عين نسبتك بالك إليها عند الله وحقيقتك في الجنة إن شاء الله. غير أن هذا الأمر الكلي يرجع إليه حكم من الموجودات العينية. يعني هو كمان رغم أنه معقول إلا أنه محكوم عليه بما أنت عليه بحسب ما تطلبه حقائق تلك الموجودات العينية. الموضوع ده صعب، مش هيسيبه صعب رضي الله عنه وأرضاه. كنسبة العلم إلى العالم. العلم أمر كلي، تقدرش تقول هو ده العلم متعين اهو، ده أمر كلي له صورة في ذهنك، ليه معقولية. فلو علمت علم الكيمياء وتجسد عندك الكيمياء ده وبقيت يعني زي اللي واكله وشربه، لم يغير ذلك في معقولية العلم ذاته وكليته. ولكن العلم له أثر في علم الكيمياء، وعلم الكيمياء له أثر في العلم، نسبة. والحياة إلى الحي، فالحياة حقيقة معقولة والعلم حقيقة معقولة متميزة عن الحياة، كما هي الحياة متميزة عنه عن العلم. ثم نقول في الحق تعالى أن له علما وحياة فهو الحي العالم، ونقول في الملك إن له حياة وعلما فهو الحي العالم، ونقول في الإنسان إن له حياة وعلما فهو الحي العالم. فأسماء دي مشتركة، وحقيقة العلم واحدة وحقيقة الحياة واحدة، ونسبتها إلى العالم والحي نسبة واحدة. ونقول في علم الحق أنه قديم، وفي علم الإنسان إنه محدث. فالشخص اللي تشخصت فيه صفة العلم صبغ العلم، زي ما العلم جعل الشخص عالم، الشخص جعل العلم حادث، الشخص الحادث. فانظر ما أحدثته الإضافة من الحكم في هذه الحقيقة المعقولة، وانظر إلى هذا الارتباط بين المعقولات والموجودات العينية. فما حكم العلم على من قام به أن يقال فيه، فكما حكم العلم على من قام به أن يقال فيه عالم، حكم الموصوف به على العلم
بأنه حادث في حق الحادث، قديم في حق القديم، فصار كل واحد محكوما به محكوما عليه. هو هنا كان بيقول ايه؟ ثم نرجع الى الحكمة. ده لما اتكلمنا في البداية قلت ارتباط الحكمة الإلهية بالكلمة الآدمية، الخلافة في مقابل الألوهة، خلق سيدنا آدم على الصورة، انصباغ المتأله بصورة الإله. يعني سيدنا آدم أو الإنسان في المظهر واحد، هذا إنسان هذا إنسان هذا إنسان، ولكن تحقق شخص بالإضافة فسمي خليفة، وهجر شخص هذا التحقيق فهو مجرد إنسان. فهذه النسبة، ذاك يا أحمد، فهذه النسبة من جوهر ما يظهر لك من نبوة آدم عليه السلام. أثر العين في العين، أثر العين في العين. ومعلوم أن هذه الأمور الكلية، الحياة والعلم والإرادة والقدرة، وإن كانت معقولة فإنها معدومة العين موجودة الحكم. فيش عين اسمها العلم، فيش عين اسمها الحياة، لكن حكم العلم موجود، حكم الحياة موجودة، حكم الإرادة موجودة، كما هي محكوم عليها إذا نسبت إلى الموجود العيني. وقلنا علم حادث عشان نسب لإنسان حادث، فتقبل الحكم في الأعيان الموجدة ولا تقبل التفصيل ولا التجزيء. يعني علم ما بيتقسمش. لما امتلكت شيء من العلم ما نقص العلم ذاته. البياض، روح بيض العالم كله ابيض، لم ينقص شيء من البياض. ولا تقبل التفصيل ولا التجزئ، فإن ذلك محال عليها، على الحقائق الكلية، فإنها بذاتها في كل موصوف بها كالإنسانية في كل شخص شخص من هذا النوع الخاص، لم تتفصل ولم تتعدد بتعدد الأشخاص ولا برحت معقولة. برضو هي معقولة رغم أن هي متمثلة في كل إنسان. وإذا كان الارتباط بين من له وجود عيني وبين من ليس له وجود عيني قد ثبت، يعني الحقيقة الكلية ليست لها وجود عيني زي حقيقة العلم، ولكنها في ارتباط ما بينها وبين الإنسان العالم اللي له وجود عيني. فإذا كان اللي ملوش وجود عيني له ارتباط واضح وأحكام مع اللي له وجود عيني، وهي نسبة عدمية. يعني ايه نسبة عدمية؟ إضافة شيء موجود لشيء مش موجود. فين النسبة؟ هل النسبة شيء متعين؟ النسبة مش شيء متعين. هل الأبوة دي حاجة لوحدها؟ ولا نسبة لا توجد إلا بين الشخصين الأب والابن؟ فهي مش حاجة وجودية متعينة. فارتباط الموجودات بعضها ببعض أقرب أن يعقل. يعني ارتباطك بيا وارتباطي بيك وارتباطك بالأرض وارتباطك بالسماء لازم تعقله. إذا كنت أنت بالفكر
عقلت انك مرتبط بامر كلي ليس له عين اصلا، لا عارف تمسكه ولا عارف تشوفه ولا عارف، وبتقول ده في رابطه وفي حكم، فما بالك باحكامنا على بعض. ده عشان الخلافه، الحته دي عشان الخلافه. عشان ايه؟ ما يجيش واحد يقول ايه حكايه الخليفه والقطب ده؟ ما هو زي بيقول لك ان هو بيتصرف وان هو بيأثر وان هو كذا وان هو كذا، ازاي يعني؟ لا استنى، لو انت عاقل وعرفت ان في ارتباطات واحكام ما بين الموجود العيني والحقيقة الكلية المعقولة الغير متعينة، وبيحكموا على بعض هما الاتنين وبيصبغوا بعض هما الاتنين، فالأولى انك تعرف ان هذا الشخص الخليفة له اثر في العالم، ولا بد كما ان للعالم آثار فيه. لأنه على كل حال بينها جامع، بين الأمور بقى المتعينة جامع، وهو الوجود العيني. انت والأرض، انت والسماء، انت والشجرة، انت والحيوان، انت واخوك الإنسان، الرابط ما بينكم أوضح، لأن انتوا الاتنين مشتركين في حاجة اسمها الوجود العيني. وهناك فما ثم جامع، متعين وغير متعين، مفيش مختلفين عن بعض، ورغم ذلك حدثت ايه؟ الرابطة والنسبة والأحكام. وقد وجد الارتباط بعدم الجامع، فبالجامع أقوى وأحق. ولا شك أن المحدث قد ثبت حدوثه وافتقاره إلى محدث أحدثه لإمكانه لنفسه. المحدث ده ممكن لنفسه، فلما رجحه الحق تعالى حدث، فوجوده من غيره، فهو يرتبط به ارتباط افتقار، ولا بد أن يكون المستند إليه واجب الوجود لذاته، غنيا في وجوده بنفسه غير مفتقر، وهو الذي أعطى الوجود بذاته لهذا الحادث فانتسب إليه، ولما اقتضاه لذاته كان واجبا به. يعني الممكن في نفسه واجب بالواجب، بواجب الوجود. ولما كان استناده إلى من ظهر عنه لذاته اقتضى أن يكون على صورته فيما ينسب إليه من كل شيء من اسم وصفة، ما عدا الوجوب الذاتي، فإن ذلك لا يصح في الحادث وإن كان واجب الوجود، ولكن وجوبه بغيره لا بنفسه.